الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى مساء 28 من مايو، الجيش الروسي ينجح بالضغط بشكل أكبر وأقوى على الجيش الأوكراني في مدينة كوستيانتينيفكا، ويتقدم في جبهات سومي وخاركيف. لكن في المقابل الوحدات الأوكرانية تضغط بشكل كبير في اتجاهات زابوروجي وجنوب دونيتسك، وتتمكن من السيطرة على إحدى البلدات. ما الذي يحصل؟ تابعوا التفاصيل حتى النهاية كي لا تفوتوا أي معلومة. ولنبدأ مباشرة من تقدم الوحدات الأوكرانية في ريزفيانكا. هنا في القطاع الشرقي لزابوروجي تمكنت الوحدات الأوكرانية التابعة للفوج 210 وتشكيلات أوكرانية أخرى من العمل والسيطرة على هذه المساحة باللون الأزرق كما تشاهدون أمامكم. عمق التقدم للوحدات الأوكرانية في هذه المنطقة كان قد بلغ نحو 1.38 كيلومتر بامتداد 2.76 كيلومترا. القوات الأوكرانية تواصل الضغط بشكل كبير في هذه المنطقة. كان هناك سيطرة في وقت سابق بهذا الاتجاه، وتعمل القوات الأوكرانية على الضغط أكثر باتجاه بريدوروجني من الشمال والغرب والجنوب، وكذلك باتجاه كوسيفيتزيفي وتيرنيفاتي. حاليا المعركة كبيرة جدا في هذا القطاع ككل. الجيش الأوكراني يحاول الضغط، كان في وقت سابق كما أشرنا لمدة أسبوعين وأكثر، على كامل هذه المنطقة على خط الإمداد للوحدات الروسية على طول هذا الطريق الرئيسي. وبالتالي هذا الضغط يعني يمكن قول أتى بنتيجة معينة للضغط على القوات الروسية الموجودة في هذه المنطقة. العمليات الأوكرانية مستمرة، والجيش الأوكراني يريد السيطرة على كامل هذه المساحة وربطها بمناطق السيطرة في حال استطاع بهذا الاتجاه. ولكن الجيش الأوكراني يركز أكثر أيضا على استعادة فوزديشيفكا بعد أن كانت قد سيطرت عليها وحدات اللواء 40 بحرية من الجيش الروسي، التي تم استخدامها هنا مع ألوية أخرى في محاولة للتقدم أكثر في هذه الجبهة. وبالتالي نحن اليوم أمام معركة واسعة بين قول قوات روسية ذات خبرة مع قوات أوكرانية ذات خبرة، مهام متخصصة في عمليات الاقتحام والاختراق، مع تدريبات يعني تلاحظون في وقت سابق اكتسبوها مع هذه الحرب. لنرى إلى أين ستؤول الأمور. في الاتجاه الآخر كانت القوات الأوكرانية أيضا قد تقدمت في جنوب دونيتسك. سأتحدث عن تقدمات روسية تباعا حسب ترتيب الخريطة. في المنطقة هنا في جنوب دونيتسك الاختراق الأوكراني أدى إلى سيطرتهم على كامل هذه المساحة. ما الذي حصل؟ أولا ضغط الجيش الأوكراني بشكل كبير باتجاه بيدوبني وباتجاه تولستوي، فنشأت هنا منطقة رمادية كما تشاهدونها في هذا الاتجاه. الجيش الأوكراني تمكن من تثبيت سيطرته في هذه المساحة باللون الأزرق. عمق التقدم للقوات الأوكرانية بلغ 5 كيلومترات ونصف بامتداد 3.32 كيلومتر. على طول المنطقة هنا تتحرك الوحدات الأوكرانية. ما الذي يجري في المحيط؟ الجيش الروسي يتصدى قدر الإمكان في اتجاه تولستوي. كان هناك عدد من المركبات الأوكرانية دخلت المنطقة جرى التعامل معها، وكذلك باتجاه بيدوبني. هناك أكثر من ذلك، الوحدات الأوكرانية تحاول أن يكون هناك نشاط أكبر وأوسع لها في كافة هذه البلدات، يعني التحرك عبر هذه المساحات المفتوحة نحو هذه البلدات. لمن لا يعلم، يعني سأشير لكم إلى البلدات لتعلموا يعني البلدات الموجودة هنا كم تبعد عن بعضها البعض. وبالتالي تلاحظون هناك مسافة كبيرة بين البلدات الموجودة هنا على الطرفين. الجيش الأوكراني يتحرك من خلالها ويضغط بشكل كبير، وعلى الرغم من وجود نهر في المنطقة هنا، يعني هذه العملية لم تحصل بين ليلة وضحاها. الجيش الأوكراني كما تعلمون كان قد اخترق في وقت سابق بهذا الاتجاه وواصل عملياته، وكان مسبقا كان موجودا في أندرييفكا ليفستوفي، في مكان البعض كان قد أعلن سيطرة الجيش الأوكراني عليها، وهو أنا ما لم أعلنه أبدا. وبالتالي استخدم الجيش الأوكراني هذه المناطق لإرسال تعزيزات وقوات على طول النهر الموجود هنا الذي يفصل الحدود بين دونيتسك وزابوروجي، وأرسل قوات إضافية شنت هذه الهجمات. هذا هو ما حصل بالضبط كي لا يتساءل البعض ما الذي جرى وكيف تمكنوا من ذلك. في كوستانتينيفكا الجيش الروسي تمكن من الضغط بشكل كبير على الوحدات الأوكرانية،
وهنا تمكنت القوات الروسية من إغلاق المنطقة في هذا الاتجاه، مسيطرة على هذه المساحة باللون الزهري كما تشاهدون أمامكم. عمق التقدم للقوات الروسية بلغ 420 مترا بعرض 460 مترا على طول المنطقة هنا كما تلاحظون. ولمن يشاهد الفيديو لأول مرة سأشرحه له. هنا يوجد نهر على طول هذا الاتجاه. الجيش الروسي أغلق هذه المنطقة، وبالتالي الضغط الروسي بات كبيرا، ولكن أمام الأوكرانيين فرصة أنه لديهم مساحة كبيرة في هذه المنطقة يحاولون استخدامها. لديهم مخازن طبعا بطبيعة الحال في هذا الاتجاه، ويحاولون إرسال مزيد من القوات العبور عبر طول هذا النهر إلى الضفة الأخرى. معركة مسيرات بقوة، ولكن معركة مسيرات في هذا الاتجاه، حيث القوات الروسية تحاول تقدم، يحاول الجيش الأوكراني منعها، والجيش الروسي يحاول رصد أي تحركات أوكرانية على طول النهر الموجود هنا. ثانيا، في الجهة الشرقية المعركة قائمة وبقوة وبشكل كبير. الجيش الروسي يتوغل بشكل مكثف في هذا الاتجاه كما أشرت لكم منذ أيام. يحاول أكثر أن يحصل على مناطق سيطرة، ولكن يحاول أكثر إرباك الجيش الأوكراني. والأمر الآخر أن المسيرات الأوكرانية في هذا الاتجاه لا تنفع، لأن الجيش الروسي يتنقل من منزل إلى آخر، من بناء إلى آخر، وبالتالي وضع المسيرات يصبح صعبا. أما في هذه المنطقة فهي نوعا ما مكشوفة، ليست منطقة سكنية كما تلاحظون كما قربت لكم الصورة. أما في اتجاهات سومي وخاركيف فما الذي يحصل؟ الجيش الروسي تمكن من التقدم في جبهة خاركيف في محيط هرانيف التي كان قد سيطر عليها. هذا التقدم الروسي كان على كامل هذه المساحة كما تشاهدون، يتقدم باتجاه شيفشينكا. التقدم الروسي هنا في هذه المنطقة كان بعمق الكيلومتر والنصف، بعرض أكثر من كيلومتر ونصف. على طول هذه المساحة سيطرت الوحدات الروسية، تواصل توسيع السيطرة وتحاول السيطرة على هذه القرية الصغيرة الموجودة هنا. في نفس الوقت الوحدات الروسية تحاول التقدم على طول هذا الاتجاه. وحدات الفوج 11 من الفرقة 18 من الجيش الروسي هي من تتولى القيام بالعمليات في هذه المنطقة. أما على صعيد التطورات في جبهة سومي، كانت الوحدات الروسية قد دخلت بساريفكا. الجيش الروسي انطلق مواقع سيطرته التي كان قد فرض سيطرته عليها في 23 من مايو هنا، وتقدم على طول هذا الاتجاه، سيطر على هذه المساحة باللون الزهري. عمق التقدم للقوات الروسية بلغ 1.33 كيلومتر بعرض 1.44 كيلومتر. دخلت القوات الروسية المنازل الأولى في هذا الاتجاه، تحاول التقدم على طول هذا الشارع أيضا، الالتقاء، تلتقي القوات ببعضها البعض لتسيطر على النصف الشرقي من بيساريفكا. المعركة قائمة، والجيش الروسي اليوم موجود في بيساريفكا وفي فوزهانسكي، ويواصل الجيش الروسي عملياته ومحاولته لاقتحام نوفايتش من عدة اتجاهات، كذلك كرابيفشنيا، إضافة إلى القيام بعمليات مستمرة باتجاه كيندراتيفكا. أما المعارك على طول الخط في اتجاه زابسيليا هنا مستمرة، وكذلك الأمر في اتجاهات رياسني ونوفوديمتريفكا وتراتيني. تحاول القوات الروسية مجددا توسيع العمليات في هذا القطاع. أما على صعيد الجبهات في ليمن وكوبيانسك لا تزال المعركة قائمة ومستمرة بقوة. طبعا نحن نتحدث هنا عن كوبيانسك الجبهة الشرقية والمدينة دون أي تغييرات، ولكن المعارك اشتدت. وكذلك الجبهة الموجودة هنا في مدينة ليمن ومحيطها وصولا إلى زاريشني، وكذلك في شمال نوفي وريدكوداب. هذا هي التطورات حتى الساعة. جديد سأوفيكم به لاحقا. هناك فيديوهات هامة جرى نشرها خلال النهار، أتمنى أن تتابعوها. كذلك سيكون هناك فيديو بعد هذا الفيديو مسائي، أتمنى أيضا أن تتابعوه، شاركوهم ليستفيد الأصدقاء. شكرا على وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.